بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الخفي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعالي. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلم. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان العليم العلم. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد.
لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلم السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات. لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات. لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار. لا إله إلا الله سبحان الخالق النور. لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين. لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص. لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان الخفي العزيز. لا إله إلا الله سبحان العلم الغيوب. لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان المستعان الغفور. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين
ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रहमानिस सत्तारी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रहीमिल गफ्फारी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल वह्हाबी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल क़ादिरिल मुक़्तदिरी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हाना ज़िल ग़ुफ़्रानिल हलीमी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मालिकिल मुल्की, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल बारिइल मुसव्विरी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल जब्बारी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिरी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल्लाहि अम्मा यसिफूना, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल क़ुद्दूसिस सुबूही, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हाना रब्बिल मलाइकति वर्रूही, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हाना ज़िल आलाई वन्निअमाई, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मलिकिल मक़सूदी, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हन्नानिल मन्नानी, ला इलाहा इल्लल्लाह आदमु सफ़ीउल्लाहि, ला इलाहा इल्लल्लाह नूहुन नजीउल्लाहि, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहीमु खलीलुल्लाहि, ला इलाहा इल्लल्लाह इस्माईलु ज़बीहुल्लाहि, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाहि, ला इलाहा इल्लल्लाह दाऊद खलीफतुल्लाहि, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाहि, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाहि, व सल्लल्लाहु अला खैरि खल्क़िही व नूरि अर्शिही अफ़ज़लिल अंबियाई वल मुरसलीना हबीबिना व सय्यदिना व सनदिना व शफ़ीअना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।